اكيد بحب نفسي، بس مش قوي لدرجه ان انا ادمر الناس اللي حواليا يعني. لا، حب النفس حاجه حلوه طبعا، اكيد كل واحد بيحب نفسه، بس مش لازم يحب الناس اللي حواليه برضه. طبعا بحب نفسي، انا اكتر واحد شايفها اللي انا يعني بقدر تعبي، بقدر مجهودي، فلازم انا احبها. انا يمكن حبيت نفسي اكتر حاجه في الدنيا دي كلها، لاني ما لقيتش حد بيحب نفسي او حد يحب لي الخير زي ما انا بحبه لنفسي. انا بحب نفسي بس مش للدرجه اللي هي توصلني للغرور، اللي انا اتنك على البني ادمين، او اللي انا عامل حد بطريقه وحشه بسلوك وحش. بحب نفسي تمام وكل حاجه، بس يعني ان انا مش بتغرى او كده تمام، وان انا يعني مش بشوف نفسي على حد او كده. ممكن اكون احب نفسي الى حد ما، بحيث ان انا يعني ما اذيش حد، ما ضيعش حد، يبقى ليا حدود مع نفسي. فتره الثانويه العامه كده مضغوط شويه، فان شاء الله يعني لو جبت مجموع كده افرح واحب نفسي اكتر واجيب الكليه اللي انا عايزها وكده. اكيد حب النفس ده حاجه حلوه برضو، بيديك ثقه في نفسك اكتر. يعني حب النفس دوت مش لازم يعني مش غرور وكده. لا، حب النفس ده طبيعي في الناس كلها، واخد بالك؟ وبعدين طبعا مش حب النفس مش حب نفسي قوي يعني للدرجه اللي هي يعني لازم احب الناس كلها، برضو زي ما بحب نفسي احب الناس كلها. حب النفس شيء جميل، لما تحب نفسك دي حاجه جميله. هو مش حب النفس اللي هو حب النفس يعني، اكيد الواحد مش هيحب نفسه بس، هيحب اللي حواليه كمان، بس حب لاخيك اما تحب لنفسك.